مع استمرار تطورات وتنافس بين الدول في مجال الفضاء والأقمار الصناعية، أصبح الاهتمام كبير بتوفير اتصال بالإنترنت ذو جودة وسرعة عالية، ولم تتوقف هذه المنافسة حتى يومنا هذا، وخاصة في الوقت الحالي. ففي عام 2019 أطلقت ستارلينك أقمارها الصناعية للإنترنت الفضائي، وستارلينك هي إحدى المشاريع التابعة لشركة سبيس إكس المملوكة لإيلون ماسك. ووفرت ستارلينك الإنترنت الفضائي ل 32 بلد في المرحلة الأولى، لكن هدفها المقبل أكبر بكثير من ذلك. فما هو مشروع ستارلينك والخدمات التي يقدمها؟ ما فائدته للولايات المتحدة الأمريكية؟ وما هي خطورة هذا المشروع على الصين وروسيا؟ ولماذا تريد الصين إسقاط أقمار ستارلينك؟ للجواب على هذه الأسئلة أنا محمد وحيد، والسلام عليكم ويلا بينا. على الأغلب أنك في يوم من الأيام خرجت في سفرة لمسافة بعيدة خارج المدن، واكتشفت أن هناك شيء مفقود مهم جدا ويعتبر من أهم عناصر العصر الحالي، إنه الإنترنت. والسبب الحقيقي على الأغلب في هذه المناطق النائية هو أن تكلفة توصيل التمديدات أو كابلات الإنترنت أو شبكات اللاسلكية للإنترنت مكلفة جدا في هذه المناطق، والكثافة السكانية منخفضة جدا، لذا فإنها من الناحية الاقتصادية غير مجدية. وهذا الأمر لا يشجع الشركات على صرف أموالها على الكابلات في تلك الدول أو الشبكات اللاسلكية. بالإضافة أن هناك دول ليس لديها من الأصل شبكة لاسلكية أو سلكية، والإحصائيات تقول أنه حوالي 2.5 مليار شخص ليس لديهم وصول كافي للإنترنت، أو أن البعض لديهم اتصال ولكن محدود وسيء جدا. لماذا لا يصبح الأمر بسيط عن طريق الوايرلس بدون أسلاك وهكذا تحل المشكلة؟ والبعض سيفكر أليس هناك حل لهذه المشكلة؟ طبعا ذكرنا سابقا أن الحلول الكلاسيكية غير مجدية اقتصاديا، وبالتالي غير ممكن تطبيقها على أرض الواقع. وأيضا في العقود السابقة كانت تستخدم للاتصالات الفضائية لأن كلفة القمر الصناعي كانت عالية جدا، وأيضا عمره قصير لا يتجاوز 15 سنة حتى يبقى في المدار حول الأرض في مكان ثابت. ولذلك فإن عدد قليل ومحدود من شركات الإنترنت لجأت إلى حل، وهو أن ترسل الأقمار الصناعية إلى مدار بعيد جدا عن الأرض، بحيث يغطي مساحة كبيرة جدا من الأرض بالإنترنت والاتصالات. ولكن هذا الحل لم يكن فعال من الناحية الاقتصادية، لأن الخدمة والسرعة كانت سيئة جدا. ولكن عندما قام إيلون ماسك بتقريب الأقمار من سطح الأرض بحيث يصبح إرسال الإشارات أسرع وأقوى على ارتفاع 350 كيلومتر إلى 600 كيلومتر فوق سطح الأرض. طبعا كانت سابقا الأقمار تكون على بعد حوالي 36 ألف كيلومتر عن سطح الأرض، حتى تكون في مسار ثابت حول الأرض بشكل مستمر لمدة سنوات طويلة، أي أن الإنترنت سيصبح أسرع ويمكن منافس الإنترنت الأرضي. وهذه تقنية للإنترنت الفضائي من إيلون ماسك اسمها ستار لينك. وهنا يجب التنويه بأن تقريب الأقمار الصناعية من الأرض ليس أمر سهل وبسيط، لأن جاذبية الأرض حتكون قوية، والكثير من الشركات حاولت بهذا المجال ولكنها لم تنجح. والسبب هو التكلفة الأولية الباهظة اللازمة لإطلاق عدد هائل من الأقمار الصناعية، لأنها ستغطي مساحة أقل من الأرض، وبالتالي حتى تكون قادرة على تغطية الأرض بشكل كامل بالإنترنت. ولكن ستارلينك لديها تكنولوجيا تميزها عن كثير من الشركات التي حاولت بهذا الأمر وفشلت. وهذه التقنية تتميز بأن الشركة الأم لستارلينك وهي شركة سبيس إكس طورت تكنولوجيا تساعدها على إعادة استخدام الصواريخ، مما يجعل تكلفة إطلاق الصاروخ والقمر الصناعي الذي يحمله أقل بكثير مقارنة بالشركات الأخرى، حيث من المتوقع أن تطلق ستارلينك حوالي 42 ألف قمر صناعي بحلول العام 2027. وبلغ عدد مستخدمي إنترنت ستارلينك حوالي 10,000 مشترك في عام 2021، ووصل إلى 400 ألف شخص في مايو عام 2022. لكن لماذا يكثر الحديث عن ستارلينك؟ ما هي الميزات التي سيقدمها هذا المشروع؟ أولاً، سيقدم مشروع ستارلينك سرعة إنترنت عالية، ولن يكون هناك فجوات في التغطية. ورغم من الخدمة الجيدة التي سيقدمها المشروع من ناحية الاتصالات، كان لعلماء الفضاء رأي مختلف بهذا المشروع، حيث يخشى علماء الفضاء من شبكة ستارلينك التي قد تعيق عمليات اكتشاف الفضاء ورصد أي خطر قد يصيب الأرض. كما أنهم يخشون من حطام الأقمار الصناعية الذي قد يبقى دائرا حول الأرض لسنوات أو عقود أو حتى قرون، ما يسمى بالنفايات الفضائية. طبعا لم يكن فقط علماء الفضاء لديهم رأي معارض للمشروع، وإنما هناك دول تحاول محاربة المشروع وإيقافه مثل الصين. فمشروع ستارلينك يسبب قلق للصين، ووصل هذا القلق إلى حد الدعوة لتدمير أقماره الصناعية، حيث أن هناك باحثين عسكريين صينيين أعدوا ورقة بحثية مضمونها هو أنه إذا كان مشروع ستارلينك يهدد الأمن القومي للصين،
فإنه يجب على الصين أن تكون قادرة على تعطيل أو تدمير أقمار ستارلينك. ويقول رين يوانشن وهو باحث في معهد بكين للتتبع والاتصالات أنه يجب اعتماد أساليب مختلفة لتعطيل أقمار ستارلينك أو تدميرها نهائيا. لكن لماذا الصين قلقة إلى هذا الحد من مشروع ستارلينك؟ ترى الدراسة الصينية التي تحدثت عنها منذ قليل أن الطائرات العسكرية الأمريكية يمكن أن تعزز بياناتها بفضل هذه الأقمار بشكل ضخم، وإنما يجب على جهاز الأمن الصيني أن يستخدم إجراءات أمنية عالية الكفاءة ومنخفضة الكلفة. لكن السؤال هنا، هل الصين فقط تهدد مشروع ستارلينك أم أن هناك دول أخرى لديها نفس الرأي؟ الحقيقة تعرضت أقمار ستارلينك لهجمات روسية، وقد غرد إيلون ماسك على حسابه على تويتر بأن ستارلينك هو نظام الاتصالات الوحيد غير الروسي الذي لا يزال يعمل في أوكرانيا وتغطي خدمته جميع أوكرانيا. وربما هذا سبب معاداة روسيا لمشروع ستارلينك، حيث وفرت أقمار ستارلينك الإنترنت بشكل جيد للأوكرانيين. فمن المعروف أنه في أوقات الحروب تنقطع الاتصالات بسبب استهداف شبكات الاتصال وكابلات الإنترنت، لكن مع توفر اتصال ستارلينك الفضائي في أوكرانيا كان الأمر جيد للأوكرانيين ويغضب الروس في نفس الوقت. أما إذا أردنا الحديث عن خطورة مشروع ستارلينك على شركات الاتصالات بالعالم، فإنه يجب أن نذكر بأن قيمة صناعة الاتصالات السلكية واللاسلكية تتجاوز حوالي 2000 مليار دولار في السنة الواحدة. ومن المتوقع جدا في حال نجاح المشروع أن تتحول هذه الأرباح والأعمال الضخمة إلى صالح مشروع ستارلينك، التي ستوفر خدمات وميزات أفضل بكثير وأوفر من شركات الاتصالات الأرضية المحلية، وذلك عن طريق طرحها لموبايل تسلا باي الذي تحدثنا عنه في حلقة سابقة، ستجد رابط في نهاية الحلقة. وبالتالي ستسحب البساط من جميع شركات ومشغلي الموبايل في العالم في جميع الدول. وكما ذكرنا في الحلقة السابقة التي تتحدث عن هاتف تسلا، تكلمت بأن الحكومة الأمريكية داعمة لمشاريع إيلون ماسك بشكل مباشر أو غير مباشر. لكن ما السبب؟ من خلال مشروع ستارلينك ستمر جميع البيانات في كل كرة أرضية، كل من يستخدم هذه الشبكة من تليفونات وإنترنت وغيرها ستمر جميعها من خلال مقر الشركة في أمريكا. وهذا معناه أن أمريكا ستسيطر وستراقب كل الاتصالات والبيانات والإنترنت في العالم أجمع. كما ذكرت منذ قليل أيضا أنه سيكون هناك اتصال دائم للطائرات الأمريكية وجميع القطع العسكرية، اتصال سريع وفعال في الوقت الحقيقي بين بعضها البعض وأيضا مقر قيادتها. هل تتخيلون حجم التأثير الضخم لمشروع ستارلينك على العالم والاقتصاد وأنظمة الأمن القومي للدول؟ في الخاتمة، هذا المشروع ليس فقط تحدي أمني لبعض الدول، بل هو تحدي اقتصادي خطير لأعداء أمريكا وحتى أصدقاء أمريكا، وقد يكون هذا المشروع مستفز لهم، وقد تلجأ بعض الدول لمعاداته ليس فقط أعداء الولايات المتحدة الأمريكية كروسيا والصين، بل وحتى حلفاء الولايات المتحدة الأمريكية وخاصة في حلف الناتو، لأن طرح أقمار ستارلينك مع هاتف تسلا سيحرم هذه الدول من مئات المليارات من الدولارات لاقتصادها لصالح أمريكا. ستفقد شركات مشغلي الهاتف المحليين في كل دولة التي يتجاوز حجم السوق 2000 مليار دولار كما ذكرنا سابقا. وليس هذا المكسب الوحيد فقط لأمريكا، بل إعادة توجيه الاتصالات والمعلومات والبيانات من كل الكرة الأرضية لتمر من خلال أمريكا. وبالتالي من يملك المعلومات يملك الأمن والاقتصاد والزعامة العالمية. إذا كان لديكم أي اقتراحات أو تعليقات يرجى مشاركتنا بها ليستفيد منها الجميع، ونناقش هذه التعليقات مع بعضنا البعض. شكرا جزيلا، السلام عليكم.